بسم الله الرحمن الرحيم. هذه قصيدة تعبر عن نفسها وأقول فيها: في عيد الأضحى عام 35 بعد 400,000 هجري كتبنا قصيدة فيها جميع المضامين يلقى بها المضمون من جاب عدنا. تنوم سنقيلة بوسط الدواوين، وهذه عوايدنا اليوم قصدنا من ندر الأفكار ما هي ببيتين، أما نقول إبداع ولا سكتنا، وكله بعون الله ما غيره معين، هو المعين اللي لعونه طلبنا، اللي خلق خلقه بقدرة من طين لعباته جل وتعالى خلقنا، أرسل رسوله بالهدى للثقلين، أحد رفض هديه وحنا عبدنا، سبحانه منزل تبارك وياسين اللي الوجه جل شانه سجدنا. أبدعي الله دعوة قولوا امين، يا رب تحفظنا وتحفظ بلدنا، بلادنا اللي قبلتنا للمسلمين، شرف لنا العالم تصلي جهاتنا، واكبر شرف خدمة حجيج ملبين، فضل عظيم ما يزول ان شكرنا، يا بلادي الطاهر بلاد الحرمين، في المكارم والرخاء ما جحدنا، في الرخاء عموم يسار ويمين، عليها كم حاسدنا قد حسدنا، مترامية الأطراف من وين لا وين، لكن من جاء له طماعة وجدنا، توحدت في عام 51 باسم السعودية وغنى سعدنا، وحدها من تخشاه كل السلاطين عبد العزيز الفيصلي، وحدها من تخشاه كل السلاطين عبد العزيز الفيصلي، واعتمدنا من ناخذ البيعة وحنا وفيين، ما نخلف البيعة وثابت عهدنا، وتواصل المسير من ذاك للحين، وإن على التوحيد يطرخ علمنا، واليوم في عهد الملك نصرة الدين اللي على حسب الشريعة حكمنا، خادم بيوت الله طلز الحجاجين عبد الله اللي لا بغانا وجدنا، لا قال وين الشعب حنا سريعين، في الفزعة شايبنا يسابق ولدنا، حنا حماة للوطن يا شياطين، كم غارة قدامها قد ركدنا، يا شلة الإرهاب أنتم مساكين، تفكيركم باطل وحنا صمدنا، لو راح منا في حماها ملايين، نزيد قوة ما نقص من جهادنا، لأن شجيعين سلالة شجيعين، حب الوطن ورث لنا من سلفنا، ما قد تظاهرنا بوسط الميادين، فينا مروة ونوعدنا صدقنا، واللي يقول مظاهرة ندبه لين يتوب ونزاد الخرافات زدنا، في صفوفكم منا أناس قليلين ما زادوا ولا نقصوا من عددنا، هذا كلام مثبت بالبراهين، تقصر يدين اللي بغدره قصدنا، لكن عندي كلمة يمين، اسمع يا الأقصى واسمع العلم يدنا، لكن عندي كلمة يمين، اسمع يا الأقصى واسمع العلم يدنا، ترى العدو يفرح علينا بثنتين الهينة والفاجعة لا لفتنا، لكن وحدوا صفكم يا مسلمين، والعهد والبيعة الحضرة ملكنا، شوفوا من الأخبار بس العناوين، لو ما صمدنا هل الضلالة كلتنا، وأكبر دلالة العرب وضعهم شيء، حنا نذكر يا عرب ما شمتنا، وضع العرب يفطر تبود البعارين، ونقولنا يشوف كبودنا ما كذبنا، تجاذبه الأقزام الروس والصين، جاهم ربيع ساحتنا ما سحتنا، مع الملك قدام والقاسي يلين، يسمع لنا ونقال شيء سمعنا، يقول من لابته يقولها من لابته تارد العين، والناس تعرفنا اليمن وردنا، اسباعي اسباع اسباع سقم المعادين، غلاب تغلب ولا حدنا غلبنا، ابنا ليجينا رجحت الموازين، من سطوة يدينا وقومت بختنا، الدين نستوفيه ونوفي الدين، يا ويل من جاء قدمنا لا دجرنا، والضيف لا جانا وجدنا كريمين، ما في شك وريبتنا في كرمنا، والضيف لا جانا وجدنا كريمين، ما في شك وريبتنا في كرمنا، يلقى الشحم والبن والجانب الزين، لو هو عدو لا راح منا حمدنا، ولا فيه قاصر في الرجال الميامين، والله يعز الحاكم اللي حكمنا، وصلوا على محمد أمام المصلين اللي على شرعه ونهجه نهاجنا. سلامتكم.